الغزالات ديالي، اش اخباركم؟ صافا عليكم؟ نتمنى تكونوا بخير وعلى خير. لقاكم هذا الفيديو في احسن الاحوال. شوف اختكم كيصفريطه اليوم. صراحه داز عليا والله العظيم. اليوم كانت اختكم مريضه بزاف. المهم الله يجعل مغفره الذنوب. الحمد لله هاد العشيه وليت صابه. بما انني حطيت لكم فيديو اليوم وبزاف ديال الاخوات كيقولوا لي ساره امتى تحضيرات رمضان؟ ساره واش ما غديري لنا والو؟ لا البنات راه باقي الحال، راه الحاجه ملي كطول في الفريكو راه كتبسال. غادي ندير ان شاء الله تحضيرات رمضان، ولكن غادي ندير ايطاب باغ ايطاب. انا كنحط كل شيء وكنبدا بالاساسيات وانا غادا، يعني الحوايج اللي واخا يطولوا في الفريغو ما تيفقدوش لو غو ديالهم وداك الشيء. دونك كنمشي دوكا دوكا. دابا جيت ان شاء الله، لان كما قلت لكم غنبداو بحاجه بحاجه، ومحتاجه شي حويجات من عند موالين 5 دراهم. المهم جيت هنا لواحد المحل كاين في طريق البوالور حدا قاعه عبله، سميتو اسطنبول. تخفيضات اسطنبول هو اللي جيت عنده داكشي 5 دراهم، وماشي ديال 5 دراهم، يعني عنده كل شيء. المهم انا غادي نصور لكم تشوفوا المحل كيفاش داير. ديجا راني بارطاجيتو وغنعاود نبارطاجيه معكم. دابا راه رمضان غنحتاجوا شي تويشيات، وانا خاصني صراحه قريعه الزاج فين نخزن داكشي اللي غادي نخزن. محتاجه ديال البلاستيك فين نديرهم في الفريغو، محتاجه لشي حويجات. غنحاول في رمضان ان شاء الله نقتصد، يعني ما غاديش نضيع بزاف ديال الفلوس. ما غناخذش الحوايج اللي ما عندي بهم ما يدار، غير غناخذهم وصافي، حيت خصني ندير لكم مشترياتي ديال رمضان وداكشي. لا المواعن عندي ما غنبدل حتى شي حاجه. مشاقف ما فيهم ربح البنات، نبقى نضيع فيهم فلوس. دونك وما كيجيو عندي لا ضياف لا والو، الدروج دايرين فيا خبله. المهم غادي ناخذ غير داكشي اللي محتاجاه ويلا هو معايا. البنات بالنسبه للمحل كما قلت لكم في طريق بوالور، هي هذه بالضبط حدا قاعه ديال عبله. هو هذا المحل اسطنبول. ها هو تخفيضات، عنده داكشي 5 دراهم، وعنده حويجات اخرين، عنده لي بلاستيك، عنده كلشي. يلا ندخلوا عنده نشوفوا شنو كاين. المهم البنات انا حيت الصوت، كنت صراحه مصوره لكم فيديو بالصوت، ولكن حيت كاين ديري الموسيقى. ديجا حطيت الفيديو في اليوتيوب ورفضوه ليا على اساس ان كاين لي دغوا دوتور، وعاودت المونتاج من جديد. المهم غنوريكم هنا غير الحويجات اللي غادي تحتاجوا. لي بواط ديال البلاستيك داكشي اللي غتحتاجوا في ديال 100 ريال، حيت هنا الفوق عنده السلعه ديال 100 ريال، والتحت عنده السلعه اللي بثمن من غير 5 دراهم. دونك انا غادي نوريكم هنايا داكشي اللي غادي تخدموا به في رمضان. يعني غير في رمضان دوك لي بواط كنحتاجوهم في رمضان، ومن بعد كترميوهم. اللهم الانسان ياخذ ديال 5 دراهم. هذوك البلاستيك ما تيكونش صحي ان الانسان يخليه واحد مده طويله. انا هادو غنحتاجهم صراحه. غناخذ منهم، كيعجبوني هاد البيضين. من الاحسن تفاداو البواطات اللي فيهم اللوان، يعني كيكونوا صفرين بحال هكا ولا خضرين ولا هذا، تفاداوهم. خذوا ديما بواطات بيضين، بلاستيك بيض. راكم عارفين هادشي رخيص. البلاستيك الا كان ملون راه ديجا هو بيض وما تيكونش صحي، فما بالك الا كان ملون. ايوا صافي انا نضرب لكم دويره عنده البنات وتشوفوا داكشي ديال 100 ريال. وهانتوما معايا. وهادو البنات القريعات ديال الزجاج غناخذ منهم حتى هما، حيت ديال البلاستيك غادي نديرهم في الفريغو لان الزجاج ما كيدارش في الفريغو. وهادو ديال الزجاج هما اللي غندير فيهم دوك لي كونتيتي اللي غنخدم بهم. يعني غندير الكونتيتي ديال سيمانه غنديرها في قريعه الزجاج نحطها في الثلاجه، وشي الاخر غادي نفرقوا في لي بواط ديال البلاستيك ونديرهم في الكونجيلاتور. عجبوني واحد زليفات صغيورين، تمشي للدار نوريهم لكم. المهم راه كاين اشكال وانواع ديال القراعي ديال الزجاج. اجيو تخيروا اللي بغيتو، كلشي 100 ريال. صراحه احسن محل كاين في قنيطره هو هذا، في داكشي ديال 5 دراهم. والله الا احسن محل بصراحه البنات. حتى هاد القريعات عجبوني، ولكن البلاستيك ديالهم رقيق، يعني اي حاجه درتوها فيهم ودرتوها في الفريغو غادي يطردقوا غير بوحديتهم. وهنا كاين انواع واشكال ديال الزليفات، اجيو تخيروا اللي بغيتو. بحال هاد المسائل تاخذوهم هكا بثمن شويه ناقص، ماشي مشكل. الانسان لا بدل كل عام، ولكن باش تشري سيرفيس اللي بالثمن والعام الجاي ما خصكش تستعمليه راه ما يمكنش. راه غير ضياع ديال الفلوس في المواعن وصافي.
البنات انا تقديت غير البلاستيك، ما بغيتش، واخا صراحه تغريت وعينيا بقاو كيفرفروا على شحال من حاجه، ولكن جمعت يديا. ها باباك راجلي جا الحق علينا، عيني كيفرفروا على شحال من حاجه، ولكن جمعت يديا خديت غير داكشي اللي ضروري. الصوره المقاتله الباكيز دابا فاش بغينا نخرجوا، المقاتله الضاربه نوبتي ما نوبتي والله الا فرعوا لي راسي. يلا نوصل للدار ونبارطاجي معكم كل حاجه اللي يجبنا ولا اش خديتها شنو غادي ندير بها. المهم البنات حنا جينا هنا كنتمشاو شويه في الواد، طالقين رجيلاتنا، عاد نمشي للدار ان شاء الله نبارطاجي معكم. هنا لقيتوني يلا دخلنا للدار. صراحه كنا بقينا جالسين شويه في الواد، صافي جاو البوليس مع 8:30 بداو كيجريو على البنادم، تيقول لك نوض. قلت لكم تيجريو على البنادم تيقول لهم صافي نوضوا بركه. صافي وتمشينا شويه على رجلنا، حيت اصلا حطينا الطوموبيل شويه بعيده، وهذا الشيء اللي كاين. ودابا جيت غنبارطاجي معكم هاد اللعيبات اللي خديت. صراحه غتشوفوا هاد الشيء غتقولوا راه رخيص، وخديت غير ديال 5 دراهم باش تكونوا على علم. والله العظيم الا 180 درهم، 180 درهم غير في هاد الشويه اللي غادي نوريكم بنات. كما كتشوفوا اذا شفتوا هاد الشيء والله تضحكروا. معاهم غير واحد الحلوه ديال جاد، واحد الكومات كاع على طارون زلو غيكونوا 10 دراهم، ومعاهم الميكات ديال لابوبيل ديال 5 دراهم. صافي هاد الشيء اللي كتشوفوا والله العظيم الا 180 درهم. انا براسي تصدمت. المهم اول حاجه غنبارطاجي معكم، خديت هذا ديال الشيدر حيت ما كنلقاش بزاف، قليل فين كنلقاه، داكشي علاش خديته. كما قلت لكم ما تلقاش، خديت منه، بغيت باكيه كبيره قال لي ما كاينش، خديت جوج صغار. وهاد القريعات هادو كلهم محتاجاهم غير التحضيرات الاوليات. البوله عندي ما عرف مالها كما قلت لكم. وهاد الطاسات هادو خديتهم كاملين، خلعتني هاد البوله والله شويه البنات، واحد البوله عندي حمقاتني كطفو كتشعل وخلعتني. المهم قلت لكم هادشي كامل محتاجه انا للشرموله ان شاء الله، ناويه. المهم التحضيرات غادي نديرهم بيان سور غنبارطاجيهم معكم بلا ما نحرق لكم المراحل. دابا فهاد الطاسات البنات جوج طوالين صراحه عجبوني، ولكن طيروهم الناس. واحد السيده خدات 4 حطات جوج وخدات جوج، فاش حطاتهم مشيت انا خديتهم ورجعت كتقلب عليهم سمعتها كتقول السيده واش ما بقاوش. المهم كما قلت لكم زباونين صراحه، طوال ديروا فيهم بريوات ولا اللي بغيتو، ما كيشدوش ليسباس هكا في سميتو في الثلاجه. انا عجبوني صراحه، بحال هادو ياخذ منهم انسان كونتيتي 5 دراهم راه رخاصين. خديت هادو عندي انا الكبار، ما عنديش هاد الصغار، خديت منهم تا هما 5 دراهم. هادو لي زيبلوك البنات خديت هادو ب5 دراهم، فيها 6 ديال لي صاك، 6 ديال لي صاك خديتهم ب5 دراهم الواحد. في رمضان بصراحه في رمضان ما كيبقاوش، كينقارضوا في بيم، وخديت منهم غنحتاجهم دابا. خديت هادو الصغيورين، هاد الصغيورين فنين، هادو ما كنلقاهمش كاع نهائيا، وفاش كنمشي للكارفور ولا اي بلاصه كنلقاهم شويه زايدين في الثمن. ما خديتهمش ب5 دراهم. هادو لقيتهم في هذوك اللي لتحت. المهم ما عرفتش الثمن ديالهم بالضبط، غيكون اكثر من 15 درهم. هادو هما اللي ب5 دراهم، فيها 6. وخديت هاد القريعات هادو دزاج، بحال دابا انا داكشي اللي ناويه غادي نصايب ان شاء الله، غادي نبارطاجي معكم وغتعرفوني هادو علاش غنستعملهم. يعني هادي غندير فيها حاجه، وهادي غندير فيها حاجه، وغندير فيها حاجه. يعني هادو غنخليهم غير في الثلاجه، وداكشي الاخر غادي نديرو في البواطات. بحال دابا غنصايب واحد لا كونتيتي ديال الشرموله غنديرها هنايا، وهنا غنبقى ندير غير القياس اللي غنخدم به مده ديال سيمانه، فهمتوني، سيمانه اولا هكا 10 ايام، ومنين يتسالى نعاود نعمر عاوتاني. ثاني هذه خديتها على حساب الشرموله. المهم بكلشي غادي تعرفوني اش غادي نستعمل، لا اش غنستعملو. وهادو كذلك، هاد لي بواط صغار، الحاجه اللي كتخسر يعني اللي سيمانه كتخسر، اللهم نستعملوا ليها هكا دي بواط دزاج صغارين. الثلاجه كتبغي بواطات دزاج، والفريغو خلاص بواطات ديال ميكا. هادو كلهم 5 دراهم الواحد. هادي كنظن راه كامله ب5 دراهم صافي. وهذا خديته واقيلا بشي 13 درهم يمكن، ما عقلتش بالضبط. عجبتني القريعه حيت كنحتاج العسل هكا الطويجنات ديال الزبيب والبصله وداكشي، وهكا يكون عندي سكر صافي البغرير ولا شي حاجه هكا الانساني. المهم تنشوف هادشي
المهم خديتها باش نقضي وصافي. وخلاص خديت هادو ما عنديش صراحه علاش نحط، كنحط بعض المرات على سريبتات كيتحرقوا ليا. خديت هذه وحده مدوره وحده مربعه ديال السخونيه ب 100 ريال، عجبوني 100 10 دراهم وصافي. وكما قلت لكم خديت رولو ديال ميكا ديال لابوبيل غير رقيق ب5 دراهم وصافي. وانتم كتشوفوا كديال هادشي اللي كاين الغزالات ديالي بالنسبه للتحضيرات ديال رمضان. كما قلت لكم غنبارطاجي معكم كل حاجه. المهم غنمشيو ايطاب باغ ايطاب باش ما نقويش عليا وندوخ حتى انا وندرون. غنبدا بالاساسيات اللي كيشدوا ليا الوقت في الكوزينه، غنبدا نحيدهم وحنا غاديين ان شاء الله. راه باقي عندنا الوقت، راه كان الجوع راه كافيه. فهمتوني؟ انا كنت شحال هادي كندير التحضيرات بشهر قبل، ما نكذبش عليكم داكشي ما كيبقاش عنده لوغو في بقوه الفريغو، يعني ما كيطول في الفريغو، ما كيجي فين يوصل رمضان حتى ما تيبقاش عنده المذاق. اللهم داكشي البريوات وهذا يبقى حتى كتبقى سيمانه عاد كنديرهم، وكندير غير ديال 15 يوم. رمضان اللي فات درت بالقطره بقى داكشي ها نتوما شفتوا. راه هذاك النهار صورت الفيديو ولكن ما حطيتوش، عرفتوا الغراق ديال الا لقيت الفيديوهات باقيين نحطهم لكم تشوفوا، ما بقاوش راه. ايوا هادشي اللي كاين. واكيد راه غنبارطاجي معكم كلشي، الشيوات اللي غندير غنبارطاجيهم معكم ان شاء الله باذن الله. ودابا غنخليكم يعني كما شفتوا هذا النهار هذا خصو غير هادشي اللي انا محتاجاه وغادي نوقف عليه واللي غنبدا به. ومنين سالي هادشي عاد غندوز لحاجه اخرى. ما تبقاوش ترونوا تعمروا عليكم كلشي. انا كنهضر على راسي كانسانه اللي خدامه ما عنديش الوقت فين ندير الروينه كامله ونبقى حاصله فيها. حيد عليا شويه بشويه. اللي وصلتوا مرحبا واللي ما وصلتوش مرحبا. يلا البنات نخليكم دابا. نتمنى الفيديو يكون عجبكم، نتمنى المحل يكون عجبكم. صراحه هذاك المحل اي حاجه تلفات لكم تلقاوها تما. هذاك الا قلنا فيه كلشي ديال الماعن، فيه كلشي اي حاجه بغيتوها غتلقاوها تما. يعني ما نظنش تمشيو تبغيو شي حاجه وما تلقاوهاش. كلشي اللي طاح لكم على البال ديالكم كاين فيه. وغرو بيزو، كنبغيكم وكنموت عليكم. الا عجبكم هذا الفيديو ديروا لي اللايك البنات، وكل مره نبقى نبارطاجي معكم حاجه باذن الله.